في حد، وباش نتعداو توا لل rubrique الجاية نتاعنا. نضال، فما سر نحب نحكيه بربي. تفضل. في بالكم اللي جوال مضروب في جوليا. قالها لي قبيلة لداخل، قال لي جوال وجوليا. يزي من المساطة. لا والله انا قلت له علاش، لا قلت له علاش فرد المرة ما تعملوش يزي من المساطة. لا قلت له علاش فرد المرة ما تعملوش عرسكم في جويليا. جوال وجوليا وجويليا. OK. ونعملوا وليد اسمه جلول. جلول. واللي يجي بعد سميه جل ثاني. جلول وجل ثاني. حاجة باهيه. لا والله باهيه مش خايبة. جلول جل ثاني. استنى خلينا نسكروا الموضوع. استنى خلينا نسكروا الموضوع. جوليا، جوال عنده فرصة ولا؟ لا. من انا عندي فرصة، انا جايك. اسمع بالله الزين بكله وهذه ما عندوش فرصة، شكون عنده فرصة بالله؟ شو محلاه طفل ومحلاه قداش يبعد انت يبعد. قاعدة تجاوب. باهي جوليا شكون اللي هنا عنده فرصة فهم؟ نضال. يزي بالبيت نتاعك منهم هما. باهي. والله اسمع تو جيت الفازة هكا يزي علمك قطعت علينا الخبز يا بابا راك. يزي بالبيدة يزي والله. لا لحظة لحظة استنى يزي بالبيدة. عندي message صغير. يزي شنو حبيت تقول؟ شنو حبيت تقول؟ شد بلاصتك ريم. باش نقول استنى خلي تبدا. باش نقول انا الجمعة اللي فاتت بالعقل اللي دار ولا سلم. الجمعة اللي فاتت مشيت لتوزر يعني ال festival تاع روحانيات. بالحق عباد غاديكا غير طبيعيين يحبونا مخك يقف معناها، يسالوا عن نضال، على بيكا، على امين، على كل واحد ليه كل واحد مسمي له حاجة. حبيت تحية كبيرة لاهالينا في تونس. اكثر سؤال في تونس تسال طلعوا شنيا؟ نضال معرس ولا لا؟ اقسم بالله معرس او اسمع شنو تو دارت علي انا؟ لا سؤال نجيب لك عباد من تونس مرة كل ما بعثوا لي فيديوهات. اكثر سؤال surtout البنات بالله اسمع نضال معرس ولا لا؟ اختي نضال بتحب ولا لا؟ كلهم دارت سؤال بالله جاوب الناس. استنى جوليا. اختي قالت لي les super blancs كل يحبوا يعرفوا est-ce que نضال سعدي معرس ولا بربي جاوبهم. فاطمة اختي dédicace. تو كل émission هكا ساعة انا قلت باش نحب نعمل تحية لجماعة توزر، نحيي جماعة توزر وجماعه توزر كل اللي يتفرجوا فينا.